الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا، لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده، لا إله إلا الله، ولا نعبد إلا إياه، مخلص. السلام عليكم عسولاتي، مرحبا بكم في قناتكم وقناتنا. عسلامة، توحشتكم ياسر ياسر ياسر. ان شاء الله تكونوا لاباس انتم وعائلتكم وحبابكم والجميع من تحبوا يا رب العالمين. عيد مبارك سعيد لجميع الأمة الإسلامية، ان شاء الله تكونوا عيدتوا لاباس وبخير وعافية وصحة جيدة يا ربي. وش راكم وش حوالكم؟ المهم رجعنا على خير وعافية بعد غياب. ان شاء الله ما يكون غير الخير، وان شاء الله يكون رجوع يا رب العالمين كله خير وعافية. المهم نبداو اليوم روتيننا وفلوقنا تاع العيد الكبير اللي رجعنا به، ان شاء الله يا ربي تكون رجعة تاع خير وعافية. المهم لهنايا بديتكم الصحة يا بالذكريات تاع العيد 2018، كان اخر عيد اللي عيدته في البلاد، باش تعرفوا الفرق ما بين البلاد كيفاه الجزائر الحبيبة وكيفاه لهنايا في الغربة، كيفاه نتعاملوا وكيفاه يكون الفرق. ليه ذبيحة ودمومات وحنا في نصها كيما كيك، الله الله، والحمد لله يا رب العالمين على كل حاجة، وعلى كل حاجة مكتوبة لنا من عند ربي. لهنا نضنا صباح، فطرنا فطورنا. الفرق اللي ما بين في البلاد ولا لهنا، انا ما نكذبش عليكم في البلاد ما نفطروش، نوضوا نجري ونوجدوا ديك الخبز الله الله، ونوجدوا كلش باش يجيو الرجاله من المسجد يلقاو كل شيء واجد، غير يقولوا بسم الله ويبداو يذبحوا. انا نحكي على دارنا، حنا ما نفطروش في العيد في البلاد في الجزائر. اما لهنا هاك تنوضي في عقلك، ما كاين ذبيحه ما كاين حتى شي، راه كل شي يجيك واجد ساجي الله الله، ما كانش التعب كيما تاع البلاد. الحمد لله يا ربي. لهنا فطرت بيا بوليداتي، ومن بعد جيت للخبز تاعي كيما شفتوا 3 كيلات سميد ارطب مع كيلة تاع فرينه، زغز مغرف تاع واحد ملح، لانه الملح هنا تاع فرنسا راهم مشو مالح الملوحه كيما تاعنا تاع الجزائر الله يبارك. حطيت مغرف تاع خميره ومغرف تاع سكر وخلطت كلش مع بعضه نبل بالماء. لهنا راني حنديرو كل مطلوعات هكا، ما حطيتش الزيت، راكم شفتوا ما نحطش دركا الزيت تاعها، ونبلو شويه مرخوف باش يعطيني الطوع. ام عم الناس المتتبعات تاعي القدم باللي راني انا موبيريا من يدي وما نجمش نعجن، لكن ساعه ساعه نحب هكا نستطعم الحاجه نحب نتعب، نتوحش التعب، نقول ارواح مرحبا بيك. هذيك المكتريه نخدم بيدي la droite، هي اليدي اليمنى هي اكثر. هنا بليناه على خير وعافيه وحطيناه. انا باش نعتلكم المراحل لصقت كلش مع بعضه، بصح هذا الخبز راهو تبل قبل ما نفطر مع ولادي، قبل ما نشربوا حليبنا. تبل الخبز تاعنا وحطيته على خير وعافيه. ما بين فطرت هذيك ربع ساعه وكلش رجعت له خمرته، هبطت له الخميره تاعو الاولى كيما شفتوا كيما هكا. جبت الماء دافي ونهبط له الخميره تاعو الاولى، وعليه هذه الخميره الاولى باش يجينا من الداخل ما يجيش معجن هذيك وكلشي يجي جا هو مشو معجون ياسر، مش حتى عجنيه هذيك العجنه الله الله تما ما هكا خير. تهبطي له الخمور تاعو الاول، وكي تهبطي الخمور تاعو الاول تحطي له 2 مغارف زيت ولا 3، تخليه في راحته. وهاي طلعت الخميره تاعنا الله الله، ربي ان شاء الله تطلع علينا ايامنا وجريتنا، وكل واحد ربي وش يعطيه في العواشر اللي فاتت يدي، وديما عواشرنا ان شاء الله يا ربي ما بيننا وبين ربي ان شاء الله ما يكون حتى حجاب وما يكون حتى دعوه غير مقبوله. لهنا بعد ما هبطنا الخميره تاعنا كما شفتوا حندير قرص هكا صغار، حطيته كيما في السميد بركه. واليد الاخرى الطاسه الاخرى الغميقه، pardon، الغميقه الاخرى حطيت فيها الماء دافي. وكم شفتوا خاطرش لانه درتو مرخوف، ما درتوش العجينة ديك اللي نجمو نتحكموا فيها. العجينة راهي مرخوفه والماء راح يعاوننا والسميد راح يعاوننا تاني باش نجمو نطرحوها كيما نحبو حنا. انا الغلطة اللي درته في الخبز هذا اللي ما حطيتوش في الكوشة، انا مالفه نحطه في الكوشة، مش اللي مالفه نطيبه في المقله. هاو ساعات تزغبنا الحالة ونحبوا نديروا حاجة من سيراسنا، هلا خالب هو يجي، لكن انا ما عجبنيش، ما نكذبش عليكم. في المقله من المستحسن تخليه كيما كا تقرصيه وتحطيه direct في البلاطو تاعك بال papier cuisson وتدكي في الكوشة، يجي يا سلام. déjà كيما تبداي كيما كتقرصي فيه تشعلي الكوشة تاعك على نار قوية، وما بين تقرصي وتحطيه وتخليه هذيك تبداي طيبي وكلش، راهو يجي روعه روعه. déjà شاركت الخبز هذا معاكم في القناة. ها يا سيدي لهنايا بعد ما حطيت الخبز تاعي رجعت للغرنوق. لهنا هاكم تعرفوا الناس اللي ساكنين في فرنسا وتكوموندي اللحم وتكوموندي الكرشه، انا ما عيطتش ما نكذبش عليكم، راهي كثرة الفتاوي. وقالك صح، يعني الفتوى اللي سمعتها قالك انك الكبل الوحدة الذبيحة تاعك مش راح تذبح باسمك. احنا هنا في فرنسا ما يذبحوهم نهار قبل، غير الناس اللي عندهم الديار واللي يطلعوا يروحوا للغابات وكلش بالدرجة. يا اختي انا je prends pas le risque هديا باش نروح نولي في amende وكلش. الانسان كي يعود عنده زايد هاو يبعد في البلاد ويدير الضحية تاعو في البلاد، ما كانش هاو يشري شي اللي كتب ربي لهنا وبركة. اذا شرينا لهنا راهي تولي عادات فقط، ما توليش ضحية. الضحية كون ما تتسماش باسمك وتذكري الاسم ونجيبوا السنة تاع سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام واللي قال هنا ربي، ما توليش ضحية. حنا نديروا في العادات بكا باش يعرفوا ولادنا وباش نديروا، واللي يقدر يهبط البلاد هاو يهبط البلاد. هنا كان الزعيم كتر خيره يرحم والديه، كوموندينا زوز غرانه، كوموندينا زوز كرش. هاكم شوفوا في الخير تاع ربي سبحانه والحمد لله. نقيتها، احنا نحيو هذيك كامل هذيك الابيض اللي من الداخل. لازم تكون كي تعودي في الدار كي تعرفي كيفاه حاشاكم تنظفي وكيفاه ديري الخماج هذاك ما تخليهاش تدبخ فيه وكل شيء. ونحيو هذاك لازم تكون بيضة من الداخل وما نكرطوهاش كما يقولوا، ما نبرشوهاش، حنا نغسلوها مليح فقط. انا نحكي على روحي هنايا في الشرق، حنا الناس عنابه، الناس عنابه، نحكي على ناسنا عنابه الحرار، نقيوها مليح من الداخل. هذاك لازم تكون بيضة كيما هكا، بصح ما نبرشوهاش ما نكرطوهاش. هذه البنه تاعها كي تعود كيما هكا. وكل واحد وكيفاه كبر وكل واحد والطاقة اللي تاعو. الناس يقول كي خماج ما خماج، الله غالب، حنا كبرنا كيما هكا والحمد لله يا ربي، هنا ما متناش. اللي راجل مرا، اللي راجل راجل، واللي مرا مرا. جينا للمصان بعد ما غسلت الكرشه تاعي مليح وحتى الماء تاعها يصفى يولي ابيض. جيت للمصان وما عنديش العود هذاك تاع الحطب هذاك اللي ندير بيه، جبت مغرف كيما هكا هاكم تشوفوا ودرتها. جا المصان مقصوصين من عند الجزار وكل شيء، ونحط باسينه ندير فيها نشلل فيها. الله يبارك المصارن تاعي تاني نبقى نشلل فيهم نشلل فيهم حتى يصفى الماء وتروح هذيك الرغوه. نبقى كيما هكا كيما هكا حتى نكملهم، لازم يخرجوا صافيين. هو الماء كم تشوفوا فيه الله يبارك راه بدا يصفى، بصح حنا كبرنا لازم تشلي وتعاودي تشلي وتعاودي ومحلاه الماء. وربي يفرج علينا تاني، حنا في عنابه البنات الماء راه قليل والعين قليله، ربي يفرج علينا وعلى الجميع يا رب العالمين. وكما شفتوهم نبقاو نبدلو ونديرو، وهذه الشيء اللي كبرنا عليه وهذا هو الشيء اللي قاعدين نعتو فيه لولادنا ولبناتنا. انا ما نكذبش عليكم، عطوره راهي ما تقدمش خلا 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 خلا، ما تقدم ما توكل. حتى كي تشوف كيما كا تجيبها ثمانه ما عندها واش تاكل، دقر سلاطه طفله، اللحم ما تمسوش، سكالوب تقولك ما نمسوش. ولهنا بعد ما كملت المصارن تاعي حطيتهم في هذيك العمارة يداروا يطيبوا هكا، يتغليو بركة ماشي يطيبوا خلاه، باش من بعديك نقصوهم للعصبانه. راكم تشوفوا فيهم شوية خلاه. وجبدنا كي شفتوا الخبز كنت نطيب فيه في المقله، جبدنا واحد الغرنوق تاعنا. الغرنوق حنا نديو منه غير الكبده. فقط فقط فقط، ما ناكلوا حتى شيء غير الكبده والقلب، الباقي كامل حاشا نعمة ربي نطيشوه كامل. نحكي على الزوج تاعي وانا وولادي، او كل دار وكيفاه راه في دارنا حتى حنا ناكلو هذيك يشويو. نحكي على جداتي، يهدر جداتي ماما وبابا ربي يرحمه، كانوا يشويو هذيك الطحال و نشفع على بابا الطحال برك يزيد ياكل، اما ديك الريه كل شيء رانا ما ناكلوهمش، ما ناكلهمش. انا في داري لهنا عائلتي الصغيرة ما ناكلش هذا الشيء كامل غير الكبده والقلب. هذه هي لهنايا تاني هاو محمد حطيت له كيما كا، جبت زعما العطرة كيما كسكالوب المرقاز زدت لهم وكل شيء. على الاخر العطرة ما ذاقت حتى حاجة، مش هي اكلت غير سلطة بطاطا مقلية وناضت. تقولك déjà الريحة هذيك لازم تروح الريحة خلاه بالدار malgré تسيقي وكلشي، تقولك c'est bon فات مني شميت هذيك الريحة ما نزيدش ناكل حتى حاجة. وانا من اللحم تاع ناصر انا كنت مصروعه على الكبده واللحم الغلمي وكل شيء، من اللحم تاع ناصر راني الكبده كرهتها حاجة انا متربي نذوق تجيني نفحات تاع نذوقها برك. واللحم تاني لازم يبطى في ال congélateur، ما يكونش اللحم ال frais ده خلاه يقعد واحد سمانتين 3 سمانات ما هي يبدا يروح منه ديك الريحة والطعمه تاع الغلمي ياسر. التم باش نجم انا ناكل من الطياب تاعو ولا من عمارة هذيك ولا. هذا هو كتب لنا ربي، وهذا هو عيدنا في الغربة، والحمد لله يا ربي على رزقك وعلى قسمك. وما تكتروش من اللحم ياسر باش ما تجريش عليكم كرشكم. تلاقوا فيديو جاي، نحبكم ياسر، bye.